من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. وأن سعيهم سوف يرى. ثم يجزاه وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. وأن سعيه سوف يرى. ثم يجزاه الجزاء الأوفى. وأن إلى ربك المنتهى. وأنه هو أضحك وأبكى. وأنه وأمات وأحيا. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى. وأنه وأمات وأحيا. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. وأن
وأن عليه النشأة وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأن عليه النشأة الأخرى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عاد وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا أظلم والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا
أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث وتضحكون ولا تبكون فاسجدوا لله واعبدوا. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون.
أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. صدق